بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا الأعزاء، في هذا الفيديو سوف نقدم كرونولوجيا الإصلاح التربوي بالمغرب منذ الاستقلال إلى اليوم. تعاقبت منذ الاستقلال على المنظومة التربوية المغربية مجموعة من الإصلاحات والمناظرات واللجان الإصلاحية، ويشير المهتمون إلى أن تاريخ الإصلاحات التربوية بالمغرب هو تاريخ أزمة بامتياز. السياسات التعليمية المتعاقبة على المنظومة التربوية فشلت في إنجاز مشروع وطني إصلاحي حول المدرسة المغربية، ولهذا نقدم خارطة لبعض أهم الإصلاحات التربوية التي يمكن عدها أرضية أساس لكل الوثائق الرسمية التوجيهية التي ستأتي بعدها في الخطاب التربوي المغربي، كالكتاب الأبيض والخطط الاستعجالية والرؤية الاستراتيجية بين سنتي 2015 و 2030. وفي هذه أهم المشاريع الإصلاحية التي شهدها المغرب منذ الاستقلال. ونبدأ باللجنة الرسمية لإصلاح التعليم سنة 1957، حيث عملت هذه اللجنة انطلاقا من هذا الموسم الدراسي على فتح باب التسجيل للتمدرس لأكبر عدد من الأطفال، ثم انتقل عدد التلاميذ من حوالي 136 ألف إلى 200 ألف خلال سنة دراسية واحدة، ثم ارتفاع عدد المدرسين الجدد ب 6500 خلال الموسم الدراسي لسنة 1957 و 1956. ثم بعدها جاءت اللجنة الملكية لإصلاح التعليم بين سنتي 1958 و 1959، خلصت إلى التشبث بمبدأ التعريب، ثم العودة إلى تدريس المواد العلمية باللغة الفرنسية ابتداء من الأسنان التحضيري، ثم التسجيل ابتداء من السنة السادسة بدل الخامسة، ثم تكوين مدرسي التعليم الأولي. ثم نجد التصميم الخماسي امتد بين سنة 1960 و 1964. وفي إطار هذا التصميم الخماسي تم اقتراح تعميم التعليم على مدى 7 سنوات من أجل نهاية سنة 1963، ثم رفع نسبة التمدرس من 38% إلى 76%، الاحتفاظ بالمستوى الكيفي للتعليم، ثم توحيد التعليم في مدرسة وطنية في أفق سنة 1964، مع الاحتفاظ بالازدواجية في التعليم مع التعريب الكامل للسنتين الأولى والثانية ابتدائي. ثم ننتقل إلى مناظرة المعمورة سنة 1964، حيث خصصت لموضوع التعريب والازدواجية، وخلصت إلى ضرورة التأكيد على مبادئ التعريب، التوحيد والمغربة والتعميم، مع ضرورة الاستمرار في التعريب لجميع الأقسام في الابتدائي مع الاحتفاظ باللغة الفرنسية في القسم الثالث ابتدائي. ثم ننتقل إلى التصميم الثلاثي الذي جاء بين سنتي 1965 و 1967، حيث تم إدراج الجماعات المحلية في النفقة على التعليم مع التعريب الكامل للسلك الجماعي للسن الخامسة والسادسة والسابعة، التعريب الجزئي للسلك الابتدائي، واعتماد نسب الاستقبال بالثانوي. المغربة تم تحقيق المبدأ في الابتدائي في أبريل سنة 1967، إلا أنه تم التخلي لأسباب مالية عن التعريب والمغربة السريعة وعن التوحيد
وعن توحيد التعليم عفوا. مناظرة إفران سنة 1970 والثانية سنة 1980 تم التأكيد على أهمية المبادئ الأربعة، ثم العمل على تطوير التعليم العالي والاهتمام بالتكوين المهني. تم تقدم مسلسل التعريب ومغربة الأطر بالرغم من المشاكل المادية التي كان يجتازها المغرب في تلك الفترة. المخطط الخماسي الذي امتد بين سنة 1981 و 1985 تم فيها مراجعة الكتب المدرسية، ثم تكييف التعليم مع متطلبات التكوين وسوق الشغل، ثم تعريب المواد العلمية، المغربة التامة لأطر التعليم في السلك الأول من التعليم الثانوي، ثم مشروع الإصلاح لسنة 1985 الذي تم فيه التحويل الهيكلي للاقتصاد الوطني تحت إشراف صندوق النقد الدولي لضمان الالتزام بتسديد الديون، ثم تحسين المردودية الداخلية والخارجية للنظام التربوي، ضم السلكين الابتدائي والإعدادي في سلك واحد، الحد من الالتحاق بالتعليم العالي، ثم أخيرا تشجيع التعليم الخاص وتنمية التكوين المهني. الهيئة أو اللجنة الخاصة لإصلاح التعليم، ومن توصيات هذه اللجنة محاولة تجاوز آثار التحويل الهيكلي على التعليم خلال سنوات الثمانينيات، ثم إلزامية التعليم من سن السادسة إلى سن السادسة عشر، ثم العمل على مجانية التعليم، أخيرا اعتماد اللغة العربية في جميع المجالات. بعد ذلك ننتقل إلى الخطاب الملكي ل6 نوفمبر سنة 1995 الذي تم فيه رفض مطلق لنتائج عمل خاصة، وخاصة دعوتها للتعريب الشامل. دعوة الملك للعمل على نظام وطني للتربية والتكوين، تم العمل على تشكيل لجنة خاصة بإعداد ميثاق وطني للتربية والتكوين. الميثاق الوطني للتربية والتكوين ما بين سنتين 2000 و 2010، وجاء تقرير المجلس الأعلى للتعليم في نهاية نشرية التربية والتعليم ليضع ناقوس الخطر. إعلان فشل تنزيل الميثاق الوطني للتربية والتكوين نتيجة تضافر خمس اختلالات أساسية، وهي انخراط المدرسين في مزاولة المهنة بظروف صعبة، نموذج بيداغوجي أمام صعوبة الملائمة والتطبيق، إشكالية تعبئة الموارد المالية وتوزيعها، وأخيرا ضعف التعبئة حول إعادة الاعتبار للمدرسة المغربية. بعد ذلك جاء البرنامج الاستعجالي ما بين سنتي 2009 و 2012 ويهدف إلى استدراك التأخر المسجل في تطبيق الوثائق الوطني من خلال مشاريع محددة بميزانية إجمالية بلغت 45 مليار. زرع نفس جديد في مسلسل إصلاح المنظومة التربوية واعتماد بيداغوجيا الكفايات والإدماج مع العمل على محاربة الهدر المدرسي وتشجيع جمعيات دعم مدرسة النجاح. بعد ذلك نقف عند المحطة الأخيرة في مسلسل الإصلاح التربوي المغرب، وهي محطة الرؤية الاستراتيجية لإصلاح التعليم التي تمتد بين سنتي 2015 و 2030، حيث تم إصدار المجلس الأعلى للتربية والتكوين رؤية استراتيجية لإصلاح التعليم بغرض إرساء مدرسة جديدة قوامها الإنصاف وتكافؤ الفرص
الجودة للجميع والارتقاء بالفرد والمجتمع. ضمان الحق للتربية للجميع، إعطاء نفس جديد للإصلاح التعليمي ولإنقاذ المدرسة المغربية. وضع نمط للتدبير يمكن الشركاء والفاعلين من المساهمة في تدبير الشأن التربوي وفق الحكامة الجيدة.